Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien, vous êtes les bienvenus chez Cuisine Malia. Aujourd'hui, on se retrouve pour réaliser des samoussas. Pour ceux qui ne connaissent pas, c'est en quelque sorte une recette de briques, mais avec une feuille différente de la feuille de briques courante. Cette recette est idéale pour accompagner vos salades, notamment en été, ou tout simplement à grignoter lors de vos apéritifs. عسلامتكم ومرحبا بكم الناس الكل في كوجينة مالية. اليوم اصحابي وحبيبي باش نقترح عليكم وصفة مزيانة برشا وبنينة على الاخر. الوصفة هذه يحبوها كبار وصغار. الوصفة هذه نحضروها في شهر رمضان الفضيل مع الشوربة، تعوض لنا كعيبة البوريك والا البريك. نحضروها كي تبدا عندنا ضياف العشية وباش نحضروا حاجة مالحة ونقدموها للضياف، حاجة تشرف. نحضروها في المناسبات الكبيرة. الوصفة هذه ما نحكي لكمش على البنة متاعتها، نودكم ولا نشهيكم. أي ما نطولش عليكم ونمشيو للكوجينة ونشوفوا المقادير وطريقة التحضير. Les ingrédients pour notre recette de samosa. Alors, il me faudra de la viande hachée, de l'oignon et de persil haché. J'ajoute 2 ou 3 cuillères d'huile végétale. المقادير للوصفة: عندنا اللحم مفروم وبصل ومعدنوس مقصوصين جويدين، نزيد عليهم الثوم يكون مرحي، وعنا الملح، وعنا فلفل احمر. هذوما الساعه الاولانيه، ومن بعد تنشوفوا البقيه. بالطبيعه باش نزيد 3 ولا 4 مغارف زيت مائده باش نجم نقلي هاك البصل واللحم المفروم. وبصفتها الوصفه اللي هي هندويه، الحقيقه خذيت البهارات نتاعهم وباش نحضر بها الوصفه وباش تجيني بنينه وكيما يحضروها هما بالطريقه نتاعتهم. لهنا اللفاح اللي حطيته فيه اسكينجبير، فيه الثوم، فيه العود قرنفل، فيه جوز الطيب، فيه القرفه، عدة بهارات مخلطينها كلها مع بعضها الحقيقة وريحتها بنينة على الآخر. وباش الوصفة متاعتنا تكون أبن وخير، قصيت فيها شوية فلفل أحمر وشوية فلفل أخضر باش تجي فاوحة وعاطية بنة على بنة. Puisque notre recette elle est indienne, mes amis, j'ai choisi de prendre leurs 12 épices. Avec l'oignon et la viande hachée, j'ai ajouté 2 poivrons rouges et verts et je les coupé des petits morceaux. Et j'ai mis ma poêle sur le feu pendant 15 minutes à peu près. بعد 15 دقيقة ناخذ صحفة ونحط فيها اللحم المفروم هذاك الطاب، وما عادش فيه لا ماء ولا حتى شيء. كما تعرفوا البصل وقت نحطوه على النار يسيب الماء نتاعو، واللحم المفروم كيف يعني نعرجوهم بالكدا على النار هذوما المكونات حتى ما عادش فيهم ماء بالكل. ومن بعد باش نحطوهم في الصحفة وباش نزيدوا عليهم الجلجلان مرحي. هذا إذا كان يكون متوفر عندكم، راهو يزيد بنة على بنة للوصفة هذه. Après 15 minutes de cuisson, j'ajoute à ma farce une cuillère à soupe de pâte de graines de sésame. Et j'ajoute 2 œufs et je mélange comme il faut bien. لهنا زدت كعيبة بيض وباش نشوف إذا كان استحقته نزيد الثانية. الوصفة هذه صحابي وحبيبي تنجموا تحضروها بالمسبق وتحطوها في الكونجيلاتور وقت الحشتكم تجبدوا وتقلوا، على شرط من الكونجيلاتور للمقلي. لهنا كثرت عليكم باللفاحات اللي ماهيش موجودة في كل بقعة، أما وقت نلوجوا عليها راهم نلقوها ونجموا نعوضوها بحاجة أخرى. اللي عندي هذاك جلجان مخلط بالمطارد، معناها ويفوح ويزيد بنة على بنة للوصفة، وماهوش حاجة ضرورية. هذه ما عندي أنا، زيدتها أنا للوصفة خاطر مجربته الجلجان هذايا يعطي بنة على بنة للوصفة. Comme vous avez vu, j'ai pris 2 cuillères à soupe de farine et j'ai ajouté un peu d'eau. Et après, on va l'utiliser pour fermer notre samoussa.
كيما ريتو اخذت صحفه صغيره حطيت فيها مغرفتين نتاع فرينه وشويه ماء وخلطتهم مع بعضهم باش من بعد بسهوله تامه نسكر كعبه السموسه نتاعنا وما تتحليش في المقله. تنجموا تعوضوها بالابيض نتاع البيض. الورقه هذه صحابي وحبابي تنجموا تحضروا بها الحار كيما تنجموا تحضروا بها الحلو. Les feuilles de samosa, on peut l'utiliser pour les recettes sucrées ou salées. ورقة السموسة الحقيقة ناخذها في رمضان نحضر بها الوصفات الحلوة وإلا الحارة، ناخذها بنستعملها للي كوماند الحقيقة وتنزل فيها بركة كبيرة خير من ورقة الملصوقة. معلومة أصحابي وحبابي، وصفة السموسة راهي تجي صغيرة بالكل، الكعبة يسمها عقد ما تصغروها عقد ما تكون أزين وخير في التقديم. أنا الحقيقة الكوموند متاعي اليوم يحبوا الكعبة تكون متوسطة، هذيك علاش حضرتها بالطريقة هذه. أما أنتم إذا كان باش تحضروها وعندكم مناسبة راهي عقد ما تصغروها عقد ما تكون أحلى وخير. لهنا حبيت نوريكم اصحابي وحبابي كي تبدو باش تحضروا السموسه ومش تحضروا كميه كبيره، راهم ما يكفيكمش تسكروا كعبه السموسه بالبيض، تستعملوا طريقه بسيطه بالكل ومزيانه وما تتكلفش. شويه فرينه معاها شويه ماء وتسكروا كعبه السموسه ولا كعبه البريك زاد كيف كيف. فما ناس يحلوا كعبه البيض وبعد الاصفر يرموه ولا ما عندهم مش يعملوا به. احسن حاجه هي دخلت شويه فرينه ومعاهم شويه ماء وتسكر كعبه البريك بتاعك ولا البوريك والا السموسه. Là, mes amis, j'étale ma feuille de samosa avec la farine et l'eau que je l'ai mélangée. On peut utiliser le blanc d'œuf si vous souhaitez, mais de préférence lorsqu'on prépare une grosse quantité, le mieux de mélanger un peu de farine, un peu d'eau et c'est économique et il n'y a pas de gaspillage. Cette recette, mes amis, vous pouvez le préparer d'avance et vous le mettez au congélateur. Et lorsque vous avez besoin, vous prenez une ou deux et tout direct à la friture. Il ne faut pas le décongeler. كيما ريتو الكوموند نتاعي حطيت سموسه الكوش الاولانيه، بعد حطيت بابي كويسون ومن بعد زدت حطيت السموسه وباش نغطيها بالبابي كويسون ونزيد نغطيها بالبابي ترانسبارون باش بنظافه وعفافه تتحط في الكونجيلاتور.
تنجموا تحطوا في بواطة تبدأ تتسكر وتحضروا بنفس الطريقة. هذه الصوص اللي نستعملوها مع السموسة، وراهي موجودة في كل بقعة تتباع. وإذا كان من نلقوهاش راهي ماهيش حاجة ضرورية، نجموا نحضروا الصوص متاعتنا وحدنا. ناخدوا طماطم الكعب، نحو منها القلوب متاعها والقشرة ونحطوها على النار تطيب، ونحطوا معاها شوية عسل في الأخر، وهذيك هي الصوص اللي يبيعوا فيها لا أكثر ولا أقل. Voilà mes amis, mon plateau il est prêt pour être au congélateur. De cette façon, on le prépare notre recette d'avance lorsqu'on a des invités ou lorsqu'on a un buffet ou un mariage. On le prépare de cette façon et on gagne beaucoup de temps. Notre vidéo elle est à la fin. J'espère que vous avez aimé ma façon de le préparer, cette recette de samosa. J'espère que vous allez l'essayer chez vous. Si vraiment vous avez aimé ma recette, n'hésitez pas à vous abonner, à partager la vidéo avec vos amis et la famille. Mettez la cloche en marche pour que ne vous ratez pas mes recettes et mes idées. Si vous voulez me contacter sur Instagram, Facebook, c'est Cuisine Malia. Je vous souhaite une bonne journée et à bientôt. صحابي وحبيبي، وصفتنا الهندوية حضرت وصفة مزيانة برشا وبنينة على الآخر. نودكم ولنشهيكم ان شاء الله الوصفة هذه عجبتكم، وان شاء الله تجربوها وانتم ملمومين مع العائلة والاصحاب والاحباب. اذا كان عجبتكم الطريقة ما تنسونيش في البسمة الاشتراك في القناة، خاصة اذا كان كنتم مش مشتركين، تفعيل الجرس، تخلوا الكومنتير اذا كان عجبتكم الطريقة. اذا كنت تحبوا تتصلوا بي على الانستغرام والا الفيسبوك راهو كوزين مالية بصدر رحب نجاوبكم على اي سؤال تسألوا. ما يبقى لي كنقول لكم شهية طيبة وتبقوا على خير وفي امان الله، وان شاء الله نتقابلوا في وصفة ما خير واحسن.